السلام عليكم ورحمة الله. سنبدأ بقراءة سورة النازعات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا. عندي غنة فوق النون في النازعات. غرقا تفخيم الراء القاف، لا أقول غرقا، غرقا. والنازعات غرقا. والناشطات نشطا. النون غنة، نون مشددة، أقرأها بغنة، والطاء مفخمة، لا أقول ناشطات، ناشطات. والناشطات نشطا. والسابحات سبحا، قلقلة على الباء. فالسابقات سبقا، قاف مفخمة والقلقلة على الباء، سبقا. فالمدبرات أمرا، الراء في كلمة المدبرات مرققة يسبقها كسر. فالمدبرات أمرا، أمرا مفخمة، الراء مفخمة. يوم ترجف الراجفة، تتبعها الرادفة، لا أقول الرادفة، الرادفة، رادفة، الراء مفخمة. قلوب يومئذ واجفة، قلوب عندي تنوين يدغم في الياء. قلوب يومئذ واجفة، يومئذ، لا أقول يومئذ، يومئذ واجفة. أبصارها خاشعة، يقولون أئنا لمردودون في الحافرة. أئنا، أئنا، النون بغنة. أئنا لمردودون في الحافرة، راء مرققة في كلمة الحافرة. إذا كنا عظاما نخرة، عندي إدغام عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة، إذا عندي غنة في التنوين، كرة خاسرة، الراء مرققة في كلمة خاسرة. فإنما هي زجرة واحدة، زجرة واحدة، قلقلة الجيم وإدغام، زجرة واحدة. فإذا هم بالساهرة، إخفاء الميم، هم بالساهرة، والراء مرققة في كلمة ساهرة. هل أتاك حديث موسى، عندي تقليل، هل أتاك حديث موسى، موسى أيضا فيها تقليل. إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى، اذهب إلى فرعون إنه طغى، لا أقول فرعون، فر مرقق الراء. اذهب إلى فرعون إنه طغى، فقل هل لك إلى أن تزكى، عندي إلى مد 6 حركات وإخفاء في النون، أن تزكى. وأهديك إلى ربك فتخشى، فأراه الآية الكبرى، فكذب وعصى، ثم أدبر يسعى. فحشر فنادى، عندي ثم غنى حركتين على الميم. أدبر، قلقلة الدال، أدبر يسعى، لا أقول أدبر، أدبر، الراء مفخمة، أدبر يسعى. فحشر فنادى، فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى، إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. الآخرة والأولى 4 حركات في المدين، الآخرة مد بدل، والأولى 4 حركات. إن عندي غنة، إن في ذلك لعبرة، الراء مرققة، لا أقول لا عبرة، لعبرة لمن، عبرة تنوين يدغم في اللام، عبرة لمن يخشى. أنتم أشد خلقا من السماء، عندي أنتم مد 6 حركات
أنتم 6 حركات أيضا منفصل. أم السماء 6 حركات. بناها، رفع سمكها فسواها، وأغطش ليلها وأخرج ضحاها، والأرض بعد ذلك دحاها، أخرج منها ماءها ومرعاها. ماءها مد 6 حركات. والأرض بعد ذلك دحاها، أخرج منها ماءها ومرعاها، والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. إدغام متاعا لكم، لا أقول متاعا لكم، متاعا لكم، التنوين يدغم في اللام. فإذا جاءت الطامة الكبرى. جاءت مد 6 حركات، مد متصل، ويتبعوه مد لازم. طامة أنه يتبعوه حرف عليه شدة، يعني الطامة مد 6 حركات، والميم فوقها شدة، سأقرأ بغنة. يوم يتذكر الإنسان ما سعى. يتذكر الراء مفخمة، الإنسان النون بغنة. وبرزت الجحيم لمن يرى، الراء مكسورة يعني مرققة، لمن يرى، لا أقول لمن يرى، لإدغام لمن يرى، أدغم النون في الياء. فأما من طغى، غنة فوق الميم لأن عليه شدة، وفوق النون لأنها متبوعة بطاء، هو من حروف الإخفاء. وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وآثر مد بدل 4 حركات. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. وأما مد غنة على الميم. من خاف سأقوم بإظهار النون، لا أقول من خاف، عندي خاء من حروف الإظهار. من خاف لا أقول مقام، مقام ربه ونهى النفس غنة فوق النون. ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. فإن غنة، الجنة غنة أيضا. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها. أنت عندي إخفاء النون، من ذكراها إخفاء النون أيضا، وراء مرققة في كلمة ذكراها. إلى ربك منتهاها، منتهاها عندي إخفاء في النون بغنة. إنما أنت منذر من يخشاها، غنة فوق النون. إنما عندي مد 6 حركات. أنت غنة في النون. منذر غنة أيضا في النون إخفاء. من يخشاها عندي إدغام النون. من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. لم يلبثوا مد منفصل مقداره 6 حركات. وبهذا نكون أتممنا سورة النازعات. مرة مقبلة إن شاء الله سندخل في سورة عبسة. نسأل الله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.